السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم اعزائي المتابعين في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن موقع سولو ليرن. سولو ليرن هو موقع في اغلب لغات البرمجة، تقدر ان انت تتعلم وكمان تعمل شوية تاسكات مع تعمل مشروع نهائي في نهاية الموضوع، بحيث ان انت تاخد شهادة في اللغة اللي انت بتتدرب فيها. ده شكل الموقع. تقدر من خلال ريجستري هنا تقدر تسجل عادي او تعمل لوجن مباشرة، او تختار المنصة اللي انت عايز تعمل فيها لوجن من الصفحة دي وتعمل كده، وتدوس مثلا على جوجل، تحدد الحساب بتاعك بالشكل ده وهيدخلك مباشرة الى الصفحة التانية. هتيجي تدوس على اكسبت، هتيجي هنا كده عند كورس، وبعد كده هتنزل تختار اللغة اللي انت عاوزها بالشكل ده. وليكن خلينا ندخل على ال HTML، وهيجي يعديك كده بالمراحل دي. في عندك 3 مراحل اساسيين، اللي هو الاوفر فيو، وبعد كده ال HTML بيزك، وبعد كده التشالنج اللي هي التحديات، واخر حاجه اللي هي ال HTML5. انت كل اللي انت هتعمله هتيجي تدخل كده على اول حاجه بالشكل ده، هتدوس كونتينيو. هيجي يقول لك مثلا ان ال HTML دي بتستخدم في تصميم المواقع، فطبعا الاجابه هتكون يس، وبعد كده تدوس كونتينيو، وبعد كده هتكمل عادي خالص، مفيش اي مشاكل معاك. ده بالنسبه لشكل الموقع وطريقه استخدامه. اشوفك ان شاء الله في فيديو جديد.